السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مع شهوات تيرة من خديجة. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم هاد الكراوش هادو كيجيو زوينين، نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وطبقوهم. كيجيو معسلين، كاين اللي كيعسلهم بحال هكا يعني خويطات ديال العسل، وكاين اللي كيدير لهم غير السكر بلاصي. المهم كيجيو بحال هكا، كيجيو مقرمشين يعني لذاذ. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم. بسم الله، غنبداو على بركه الله. المقادير ديالي ديال الكراوش، عندي كيلو ديال الفورص، وعندي كاس ديال عنبه ديال الزيت، زيت روميه، وعندي جوج بيضات صغار يعني يكونوا صغار. الا عندك موين ديري بيضه ونص، هادو راه صغار بزاف. وعندي ساشي ديال خميره الحلوى ديال 7 غرام، وعندي ساشي ديال فاني 7 غرام، وعندي تقريبا راس معلقه ديال الملحه والماء باش غنعجنوا الخليط ديالنا. الخليط ان شاء الله غنعجنوا، ما غاديش تكون عجينه يعني قاصحه يعني رخوه بزاف، خصها تكون قاصحه شاده في راسها. يعني ماشي ضروري خصني نجمعها كامله بالماء. هانتوما غتشوفوا معايا. غنبداو ان شاء الله. غنوضع الزيت، راس معلقه ديال الملحه، ندير خميره ديال 7 غرام، والفاني 7 غرام، وجوج بيضات يكونوا صغار. غنخلطو مزيان. نخلط وشويه بشويه كنزيد الماء على حسب العجينه. غنبدا نزيد الماء. دابا غنخلط مزيان وعاد نشوف واش خاصني الماء. ها نتوما كي كتجي عجينه يعني غير بحال هكا، ما كنعجنهاش، غير كنجمعها، نحاول نجمعها عفوا بحال هكا، وكنخليها في واحد البلاستيكه ترتاح باش ندوز. حيت دابا الخدمه ديالها اللي غتخدم ليا هاد العجينه يعني الاله اللي غتخدمها ليا. دابا غير كنجمع التفرتيش ديال العجينه هنا، حيت الا جمعناها ترطبت يعني كنزيدو في الماء ولا رطبه غتعذبنا في التشباك. ما غاديش دوك الرشيمات ديال الكراوش يجيونا واضحين باين زوينين في يعني في التقديم ديالهم ملي كيتقلاو. صافي نخليها ترتاح وغندوزو ان شاء الله باش نورقوها. بسم الله على بركه الله. دابا ان شاء الله غنبدا معكم الطريقه. هي العجينه ديالي كما قلت لكم كتكون قاصحه. كنحاول نطلقها شويه غنقطع باش نوريكم الطريقه. الاله ديالي كنديرها في الرقم الكبير يعني اللي كيخرج العجينه غليظه. باش نبدا نورق كندير هذه المرحله مره ثانيه هكا.
عاوتاني كنخرجها في الاله الماكينه ديالي، كنطوي على 3. هذه عمليه ديال التوراق باش العجينه ديالي تخدم مزيان. قد ما خدمتيها يعني ورقتيها في الماكينه كتجي كتعطي نتيجه احسن. ديما كنعاون بالدلاك كتبان ليا العجينه ديالي خدمات مزيان، غتبان لكم في الشكل ديالها يعني مخدومه صافي. المره الاخرى باش تقادوا الشكل ديال الشريط ديالكم اللي يجيكم الكريوشات قادين، كنديرها بحال هكا، كنلاقيهم غير في الوسط بحال هكا وكن صافي. دابا نطلقها ديما نفس الرقم، ما كنبدلش الرقم تنبغي نورق. دابا كنديرها بحال هكا. دابا غندوز للشباك ديالها، غندير الرقم الوسطاني هذا، ودابا كندير الرقم اللي قبل من الاخر، يعني ما خصش العجينه ديالي تكون رقيقه بزاف، اللي قبل منه. حيت الا جات رقيقه بزاف ما غتعاونيش في التشباك، يعني هذوك الاشرطه ما غيكونوش واقفين، ملي غتقلى كلشي غينزل، ما تعطينيش الشكل زوين بحال هكا. وديما الا بان لكم العجينه مرخوفه شويه ملي كتورقوا عاونوا شويه بالطحين او النشا، ماشي مشكل. الشريط ديالنا ملي طلقناه دابا غنقطع الاشرطه ديالي الشكل ديال الشباكيه ديال الكريوشه، وكما قلت لكم السماطي يكونوا عرض باش تجيكم الشكل ديالها زوين. 1 2 ها 3 ها 4 5 كنقطع. ما نحتاجوش نديرو هنايا نقطعو هنايا بالجراره، باش ما تضيعوش في العجينه. كنشدو كما درنا في الشباكيه، كنهز واحد كنلوح الثاني، الثالث كنحطو على الاول، كنلوح عاوتاني الرابع، كنهز عاوتاني الاخر كنديرو على الاولانيين، وهاد الجوج كنقادهم بحال هكا، وكنجي كندور الكريوشه ديالي كنلاصق هاد جوج القنات ها هما، هادي وهادي كنلاصقهم، كنحط فوق الطبله تندور هذا باش يجيوني، خصني نقاد هادو يجيوني واقفين باش ملي نقلي تجيني في المنظر ديالها زوين. وكنقرص الجناب، كنقرص مزيان، ونقطع الفائض يعني الزائد ديال الجناب نقطع باش تقاد ليا. بغيتو ديروهم هكا قاده مزيان، بغيتو تكبروهم، وهنايا الجناب ديما نقرصو مزيان، والوسطاني هذاك الوسطاني كنلاصقو نلصقوه، حيت الكراوش ملي كيتقلاو تيتنفخو يعني تيتحلو ماشي بحال الشباكيه. كنحط دابا غنديرو ديال 6 كما قلت لكم، بغيتوهم كبار من هكا، يعني السمطه تكون عريضه كما كيديروهم الناس ديال اكادير صحاب الجنوب، كيديروهم شويه عرض، السمطه تكون عريضه والاشرطه يكونوا عرض. انا غنقطع معكم ديال 6، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 5 6 كنقطع، كنشدو بحال هكا، 2 فوق من 2 الثانيين، والثالثين دوك 2 الثالثين كنجيبهم للور، وكنجي لهادو كنلاصقهم مزيان باش ما تحلش ليا في القليان. كنحط في الطبله باش نتحكم فيها، كنحل هادو مزيان تنقادهم، وتنقرص الجناب، نقرص مزيان باش ما يتحلوش، ونقاد بالجراره. بغيت نقص من هنايا كنقص شويه باش يجيني الشكل ديالهم زوين.
بغيتو تعرضوا كما قلت لكم الا بغيتوهم كبار. انا هاد التقاده اللي درت يعني موين كيجيو زوينين في المنظر. نتمنى يكون الشرح واضح. وهنايا غندير معكم الضفيره، ما نحتاج ندير فيديو اخر حيت نفس العجينه كيختلفوا غير في الشكل ديالهم. اغلبيه كنديروا هادو حيت هادو كتاكلي القانون يعني قد ما بغيتي، كتشدوا وحده فوق وحده هما تندوروا هذا بحال هكا صافي كيعطينا الشكل ديال الضفيره. كاين اللي كيديرهم هكا وتيدير ليهم السكر كلاصي اولا حتى هما العسل كيجيو زوينين. المهم كيجيو في هذا المنظر هذا. انا غندير غير الكراوش، واللي بغى هذه الضفيره هذه راه غيديرها. وغتحتفظوا بهم في بواطه محكمه الاغلاق كيبقاو مده طويله. بغيتو تعسلوهم اولا بلا تعسال يعني تحطوهم بحال هكا تيجيو مقرمشين. وان شاء الله نكون زعما وصلت لكم الفكره. ان شاء الله دابا نتلاقاو في المرحله ديال القلي. ها نتوما دابا ملي ساليت الكريوشات ديالي في التشباك، دابا غنبدا نقلي. نشوف الزيت ديالي واش سخنات. هي سخنات. نفخو في الزيت. صافي نطيبوهم. وكاين اللي كيبغيوهم بحال هكا، كاين اللي كيدير لهم شويه د العسل عامل الفوق يعني خليطات ديال العسل حتى هو كيجي معاهم زوين. غير المقله ديالنا ديال الزيت خصها تكون غارقه، يعني تكون فيها كميه ديال الزيت ما تكونش قليله، والعافيه تكون شويه متوسطه باش يتحمروا لينا من يعني يطيبوا من الداخل. صافي غنصفيهم من الزيت. عاد نهز كل وحده ندير عليها خويطه ديال العسل. ها هما الكريوشات ديالنا ملي طابو ها هما كيتسقطروا هنايا. درتهم باش يتسقطروا من الزيت. دابا كناخذ كل وحده كنحطها هنايا باقا سخونه، وانا كندير عليها العسل يعني غير شويه د العسل. هانتوما غتسمعوا الصوت باش يدخل لي هذاك العسل. كاين اللي كيديرهم غير بالسكر كلاصي، انا تيعجبوني بالعسل يعني تيجيو زوينين بالعسل. اللي ما كيبغيش يدير غير السكر كلاصي. وبالنسبه للاحتفاظ بهم يعني كديرهم في بواطه مسدوده كيبقاو حتى شهرين 3 شهور كيبقاو مقرملين. ها هو يعني الشكل النهائي ديالهم كيجيو بحال هكا مقرملين هانتوما وطيبين من الداخل، يعني عافيه تكون متوسطه وبشويه. وهذا اللوين يكون هذا اللوين ما يكونش محمر بزاف. نتمنى يعجبكم بالصحه والراحه.